السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنوريك ازاي عملنا أزرار التحكم الأوتوماتيك اللي هي شغالة عندك في الأكسس بكل سهولة، بدون برمجة، بدون أي مشاكل، بدون أكواد. ازاي ان انت تعمل البرامج اللي عندك الأزرار دي كده، وساعة ما تقف على أي زرار بيقف لك على زرار وبيقلب لك اللون بتاعه والخلفية بتاعته، والكلام بيتغير، شكله بيتغير، وبيدي لك حرف الايد كده والصابع. لو انت ظهرت في اي مكان تاني بيقدر يتراجع لك عن البيانات الموجوده. ولو انا وقفت قلت له هات لي السجل الاول، ضغطت على السجل الاول، بتلاقيه رجع لك على السجل الاول بكل سهوله. قلت له السابق، تمام، هيقول لك مفيش سابق. الاخير هيقول لك ما في، هجيب لك الاخير عندك في النموذج. اقول له التالي هيقول لك اهو ترجع لك على يقول لك التالي على طول هيجي لك على رقم 12، يعمل لك واحد جديد. تمام. لو انا جبت في الاول كده، تمام، وقفت في الاول وقلت له تعالى اعمل لي زرار جديد او بيان جديد، اضغط له على جديد، هيبدأ يجيب لي رقم 12. تمام. انا وقفت مثلا على الاخير كده، تمام، وقلت له احذف احذف لي مصطفى ابراهيم ده، انا مش محتاجه. اقول له حذف، هيقول لي ايه؟ هيحذفه لي بكل سهوله. اتحذف عندي اهوت. لو انا جيت للاخير اهوت، لو انت لاحظت، لو جيت للاخير اهوت، هيبقى رقم 10. تمام. 10 اهوت عندك اهوت مش موجود، وموجود البيانات بتاعتك كلها ايه زي ما هي. وهنا في الليست بوكس برضو ظهرت لك نفس النظام. تمام. لو حبيت اكتب اي بيان عندي موجود، تمام، او اغير في اي بيان، تمام، اغير في اي بيان، وعملت مثلا زودت ده مثلا رقم الوظيفي ده 5 وعملت له حفظ، تمام، بيحفظ لك البيانات بكل سهولة. تمام. بيحفظها لك ويغيرها لك بكل سهولة. لو انا مثلا جيت مسحت ده كده وقلت له اعمل لي تراجع، تمام، بتراجع لي عن البيانات اللي موجودة كلها. طب لو انا غيرت مثلا سنباط هنا، كتبت ايه وانا شغال ما خدتش بالي وكتبت هنا وعملت له تراجع، برضه بيرجع لي على اخر بيان انا موجود فيه. طبعا بعمل خروج، بيقفل لي النموذج بتاعي. تمام. فتحت النموذج واجي اقول له اغلاق، بيغلق لي البرنامج نفتح تاني، نفتح تاني النموذج اهو فتح معايا. كل البيانات موجودة معايا ومتسجلة بكل سهولة. طبعا شرحنا ده، هنشرحه ازاي وعملناه ازاي. تابع معايا الشرح. شكرا لحضرتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله هنبدأ النهاردة في التحكم في أزرار البرمجة الخاصة بالبرنامج. الأزرار الجاهزة طبعا احنا بنخش هنا على وضع الديزاين، تمام، وباجي اقول له مثلا تعالى لي هنا نزل لي دي تحت كده، واجي ابدا اصمم ازرار البرمجه اللي انا هشتغل عليها. ايه ازرار البرمجه ديت؟ ان انا عندي ازرار البرمجه اللي عندي طبعا هنقدر نتحكم فيها من هنا. تمام. اقدر اشتغل اقول له تعالى لي حط لي زرار من هنا من فوق كده اسمه بوتون. البوتون ده باجي احطه هنا. يعني انا لو عاوز اعمل زرار حفظ، زرار حفظ، تمام، او زرار ان هو يبقى على الاول، يعني مثلا فيرست، جو تو فيرست، اللي هو يبقى ايه النموذج الاول. اقول له مثلا تمام، انا كده قلت له ايه خليني إيه في النموذج الاول، خلاص. باجي اقول له ايه نيكست. تمام. ممكن اكتب من هنا او احط له ايه صورة. لو انا احط له صورة مثلا، لو جيت من هنا او ممكن احط له صورة، الصورة اللي جاهزة دي عادي، واقول له ايه فيرست ريكورد. وممكن اقول له من هنا ايه، اقول له ايه تعالى لي اقول له ايه السجل الاول، السجل الاول، تمام. واجي اقول له ايه نيكست، تمام. واجي اقول له ايه اسم السجل لكوماند بوتون 97 مثلا، اقول له فينيش. تمام. هنا قال لي السجل الاول، لو انت لاحظت قال لي السجل ايه الاول. تمام. طب تعالى كده انا واقف هنا، لو انا واقف هنا كده وقلت له تعالى على السجل الاول،
هيجي لي ايه على اول سجل. طب لو انا جيت اقول له على السجل الاول مش هيديني ايه اي بيانات. تمام. انا بعد كده بقول له تعالى، قول لي تعالى لي تاني اديني ايه، اديني بيانات. البيانات بتاعتي اللي انا هديها له ايه، تعالى كده اقول له تعالى لي اعمل لي تمام كمان ايه نموذج زي ده كده، بوتون زي ده كده. تمام. واجي اقول له ايه، احنا قلنا فيرست، اقول له ايه لاست التالي. تمام. واجي اقول له ايه اسيب له، ممكن اسيب له اقول له نيكست. تمام. واقول له ممكن اسيب له ايه الشكل بتاعه زي ما هو كده بالظبط، اقول له ايه نيكست، واقول له ايه فينيش. تمام. يبقى انا ايه هنا قدرت ايه اعمل ايه شكلين اتنين. تمام. ممكن تخليها كلام وممكن تخليها ايه، ممكن تخليها ايه شكل وممكن تخليه ايه كلام، وممكن تتحكم في وضع الكلام من هنا، ممكن تكبر وممكن تصغر براحتك زي ما انت عايز، ويتكبر الكلام وتصغره زي ما انت ايه عايز. طب تعالى نكمل بقيه الازرار بتاعتنا. طب تعالى لو احنا كده دخلنا في ايه، في وضع تشغيل كده وقلت له ايه تعالى لي، اقول له نيكست اداني ايه اللي قبله اهو، اللي قبله اهو، ده اللي قبله. خلاص ده الايه عندك كده ايه كده ايه خلاص اهو. طب تعالى في الاول، تعالى خش في الاول. تمام. جاب لي الاول. تعالى كده اللي قبله ايه ال 11، او لان ايه بيقول لك اللي قبل اللي انا عاوز اللي قبل الواحد 11. تمام. خلاص كده بيقول لك لاست كده ايه الاخير، جاب لك ايه اخر ايه اخر ايه سجل ان انت ممكن تشتغل عليه، السجل الاخير. طب تعالى نكمل بقيه الايه البرمجه بتاعتنا، هناخدها واحده واحده. تعالى نخش في عندي اهوت زرار. تمام. كمان اعمل الزرار ده إيه، احنا قلنا فيرست ولاست ونكست. ده نكست اللي بعده وده هيبقى اللي قبله، يبقى ده الاول وده الاخير. تمام. وده اللي قبله. تمام. اقول له ايه تعالى كده نكست، واسيب له الشكل بتاعه، اقول له ايه نكست، واقول له ايه فينيش. تمام. اداني ايه الشكل بتاعه، اداني الشكل بتاعه اهو. لو انا جيت هنا كده اقول له تعالى قول لي اديني ايه الاشكال بتاعي، هنا اقول له مثلا هات لي ايه، هنا بقول لك ايه رساله ان ده اخر ايه مفيش ايه بعده، مفيش اي حاجه بعده. تمام. طب تعالى هنا على الاول. تمام. جبنا الاول واجي اقول له نيكست اهوت، بيجيب لك رقم اتنين وده رقم تلاتة وده رقم ايه اربعة. تمام. ويفضل يمشي معاك ايه نفس النظام. طب تعالى بقى ايه نجيب ايه اللي بعده، احنا جبنا اللي قبله ونجيب اللي بعده. تمام. نيجي هنا كده ونقول له ايه بريفيوس اهوت، هات لي ايه اللي بعده وسيب لي الشكل، واقول له الشكل زي ما هو تعالى، واقول له ايه تعالى لي كده ونفس النظام، هننسقهم كلهم في الاخر نخليهم نفس ال الاحجام. تمام. بس احنا بنوريك ازاي هيقدر يشتغل معانا. اجي هنا اخلينا في وضع الديزاين، اشوف مثلا اجي على الاول خلاص اهوت، باجي اقول له تعالى لي إيه هات لي التالي. ماشي التالي اهوت، وممكن ايه اقول له ايه هات لي السابق. تمام. السابق. تمام. السابق هنا بيديني رسالة ان مفيش اي حاجة ايه سابقة كده، ايه رسالة ايه ديت ايه طبعا هنصمم كل ده بعدين، بس ايه باكواد، بس انا بوريك ازاي إيه انت تقدر تشتغل على عندك على ايه على الازرار الجاهزة او البوتون الجاهز. تمام. ممكن ناخد دول كده، نسحب دول، نسحب دول كده، نسحب دول، ونجيب التالي ده جنب الأول عشان خاطر برضو يبقى احنا ايه موجودين، تقدر تتحرك براحتك وتقدر ايه تشوف الحجم اللي يناسبك.
والشكل اللي يناسبك، عاوزه كلام، عاوزه اي بيانات انت محتاجها تعملها. بعد كده ايه، باجي بوتون هنا كده واقول له تعالى لي اعمل لي بوتون جديد. انا محتاج بوتون هنا ايه جديد ايه. انا في الفورم انا خلصت كده، اجي على ريكورد من هنا، بقول له اد يعني ايه، يعني اعمل لي واحد جديد. اقول له اد يعني اعمل لي واحد جديد، اقول له ايه اد، اقول له نيكست، واسيب العلامه بتاعته ديت، وممكن تغير العلامه بتاعته، يعني ممكن تغير العلامه بتاعته، الاشكال بتاعتها اهيت، ممكن تخلي ديت وممكن تخلي ديت اد ان انت بتضيف واحد اهوت، او ممكن تختار له ايه صوره من اي مكان انت ايه محتاجه ايه، او انت حطيتها عندك على الجهاز. تمام. واجي اقول له ايه اد هنا كده، واقول له ايه نيكست، واقول له ايه فينيش. تمام. ده زرار الاد الاضافه، تمام، اللي انا ايه اقدر اشتغل عليه. تمام. بمعنى ان انا لو انا جيت هنا كده قلت له تعالى في إيه هنا كده، اقول له اضافه، هو على اخر واحد طبعا. لو انا جيت قلت له هات لي اللي قبله، اقول لك ده اخر واحد ماشي، اقول له هنا كده كده، اقول له 11، واقول له مثلا ايه هات لي نيو، هيجيب لي ايه رقم 12 اللي هو ايه ضاف لي واحد جديد. تمام. وانا كده ايه ابدا اشتغل مع بعض. تمام. باجي هنا كمان اقول له تعالى لي اعمل لي كمان زرار. انا خلصت زرار إيه الجديد، اقول له تعالى ادي لي زرار اللي هو اسف في الريكورد، اقول له ايه ديليت، اقول له زرار ديليت. تمام. واقول له ايه نيو، وخليه لي زي ما هو كده اسمه ديليت. وده زرار ايه الحذف، ان انا اقدر ايه احذف من هنا ايه اي اسم، اي اسم موجود، او اي إيه موظف عندي انا مش محتاجه، بمجرد ان انا بعمل حذف إيه يعمل ايه حذف. ازاي؟ تعالى انا لو هنا مثلا دخلنا في الشكل العادي خالص اهوت، وانا كتبت رقم 12 ده، كتبت له اي بيانات، اي بيانات اهوت قدامي، البيانات اللي انا محتاج اسجلها، وسجلت خلاص اهو، وعملت نيو. جه لي عندي كام؟ هل طريقه حفظ البيانات المدخله؟ بقول له ايه يس، خلاص انا حفظت البيانات المدخله خلاص. هو جه لي عندي ايه 13. طب تعالى على اللي قبل منه كده، كده بقول لك عن انا اخر ريكورد. طب تعالى على اللي قبل منه. تمام. كده بيجيب لك اخر واحد. تمام. بقدر اخش على اللي بعده. تمام. او اقول له مثلا الاول، هات لي الاول. تمام. وهنا بقول له ايه هات لي ايه الاخير، كده هات لي الاخير اهو. تمام. باجي اقول له هات لي اللي قبل منه خلاص، اه جاب لي 12، اقول له لا هات لي اللي بعد منه، اه 12. اقول له مثلا في 12 ده اقول له ايه حذف. لو انا قلت له حذف هنا هيقول لك ايه هل تريد حذف البيانات، خلاص حذف البيانات بتاعته. وتعالى نقول له هات لي الاخير، جاب لي 11. طب انا اقول له جديد هيقول ايه 13، عشان خاطر طبعا دي في الايه في البرمجه مفيش 12، احنا حذفنا ايه 12. ممكن اعمل حذف ايه ل 13، اعمل حذف ل 13 من هنا كده، اقول له حذف. هل تريد الحذف؟ اه خلاص حذف البيان، خلاص انا حذفت البيانات خلاص ايه مش موجود. لو انا قفلت تمام وفتحت جديد، فتحت من جديد، هيجيب لي عند رقم 12 تاني اهوت، لان ايه حذف 12 وايه و13 بعيد ايه التكرار. اما لو انت حذفت من النص، مثلا حذفت من النص رقم اسم من النص، هيحذفه ايه تمام. يعني مثلا لو انا جيت مثلا جيت هنا لاست اهوت، وجيت جيت اقول له عندك هنا رقم 10، خش لي على رقم 10. تمام. او خش، انا كده بقول له خش لي على رقم 10 او 11، واقول له حط رقم 10 كمان، ادي 10 في النص اهو، او ممكن اخليه 9، اخليه 9 اللي هو البند رقم 9، وقلت له حذف. انا بقول له هنا كده حذف لي خلاص اهو، عمل لي ديليت اهوت، حتى في الليست هنا تحت اهوت عمل لي ديليت، والبيانات بتاعته كلها ايه، البيانات بتاعته كلها ايه مفيش اي بيانات. لو انا قفلت تمام وفتحت النموذج تاني من جديد اهو،
شوف رقم 9 اختفى خلاص من ايه، من النموذج بتاعي بكل سهولة. اختفى من النموذج بتاعي بكل ايه سهولة. تمام. انا اقدر كده إيه احذف، وممكن احذف رقم الاتنين اللي بعده، ممكن احذفهم بكل سهولة، مفيش اي مشكلة. تمام. اجي بعد كده اقول له تعالى لي اعمل لي كمان ايه بيانات، دخل لي كمان بيانات. تمام. انا عندي بيانات تانية اهيت، ممكن اقول له تعالى انا عملت الحذف وعملت نيو، اعمل ايه عندي إيه ريكورد كده، اقول له ايه دبليكيت ريكورد. لا انا عايز برنت، لا مش عاوز، اقول له سيف، اقول له سيف لي، اقول له ايه سيب لي سيف زي ما هي، ويحط لي ايه سيف. مجرد ان انا بدخل بيانات. ماشي. انا يعني لو دخلت هنا بيانات بقى، لو عندي هنا كده دخلت بيانات، انا في 12 ده وكتبت اي اسم، اسم مثلا، مفيش مشكلة عندي الاسماء اهوت، الاسماء بتاعتي اهيت مثلا، او اكتب مثلا ايه إيه، خليل ابراهيم محمود مثلا، اي اسم، مفيش رقم بطاقة، وبدخل له بيانات. تمام. مفيش اي مشكلة، وادخل الرقم الوظيفي، وبدخل الراتب بتاعه 2000 مثلا 2200 مثلا، واجي اقول له هنا عندي قسم الإدارة، واكتب رقم التليفون، واجي اقول له الايميل بتاعه، الايميل بتاعه اي اي ايميل احطه، والعنوان مثلا مثلا بجوار المسجد مثلا، اقول له مثلا بجوار المسجد، واجي اقول له هنا تعالى هنا خليها في المنصورة، وهنا ايه الغربية الدقهلية مثلا الدقهلية، واجي اقول له تعالى لي تاريخ التعيين، اقول له مثلا يوم 1، وده تاريخ اي تاريخ بقى، احنا مش من ديانة مسلم، ممكن نحطه مسيحي خليه احنا خليه لا نخليه مسلم، ونخليه مطلق مثلا، ونيجي نكتب ايه ليوجا. يبقى انا جبت البيانات بتاعتي كده ايه بكل سهولة اهو. عملت حفظ، خلاص هل طريقة حفظ بيحفظ، وبرضه بيجي لي الرسالة الايه لعدم الحفظ، تلك اقول له ايه يس، بيجي لي بيحفظ، وبيجي لي ايه الرسالة بتاعت ايه عدم الحفظ التلقائي الاثنين. كده بيحفظ لي الايه النموذج بتاعي، خلاص كده حفظ لي النموذج بتاعي. تمام. اجي مجرد ان انا خلاص اعمل إيه نيو خلاص اهوت، هتبدا الايه الاسماء كلها تجي لي، كل الاسماء عندي اهيت بتبدا تشتغل معايا بكل سهوله. خليل ابراهيم محمود، وتسجل معايا. تعالى بقى نخش على باقي الحاجات التانية. تمام. اجي انا اقول له هنا اعمل لي هنا ايه برضو زرار تاني، وهنا في الريكورد، واعمل اندو عن الحاجه اللي انا هشتغل عليها. اندو، ارجع لي في الاندو بتاعي في النموذج. ماشي. اقول له اندو، اقول له ماشي نيكست، واقول له ايه فينيش. عمل لي اندو. يعني ايه اندو بقى تاني؟ تعالى هنا كده نخش على ايه النموذج بتاعنا. النموذج بتاعنا انا مثلا ايه كتبت اي حاجه هنا بالخطأ مثلا. تمام. وحبيت ارجع اعمل تراجع، برجع اعمل ايه اندو، بيرجع لي ايه عن البيانات اللي انا كتبتها. طب انا كتبت مثلا هنا، تمام، وكتبت هنا، وغصب وانا حد وهو قاعد كتب حاجات غصب عنه ومش شايف مش شايف، اقول له اندو، اقول له ايه خلاص يعني هنا ده تاريخ، عشان هنا ده تاريخ، المفروض تاريخ. تمام صح كده. هنا اعمل اندو، هيعمل لي اندو يرجع لي عن البيانات اللي انا اشتغلت عليها كلها. تمام. اجي ابدا بقى اقول له تعالى لي اعمل لي حاجه تانية، اقول له اعمل لي ايه تاني، تعالى في الكابشن. تمام. واجي اقول له تعالى لي إيه؟ هنا في الكابشن خلاص اهوت، واجي ايه اقول له ايه تعالى هنا كده ارسم لي حاجه جديده. واحنا خلصنا طبعا الريكورد اهوت، خلصناه، والدوبليكيت ريكورد ديت احنا ايه مش محتاجينها خلاص. اقول له تعالى كده ايه تعالى، اقول له ايه كلوز اهو، كلوز بوت، خلاص اهوت بقول لك ايه كلوز، اقفل لي النموذج، مفيش مشكله اهو. انا جيت هنا قلت اقفل لي النموذج بتاعي، انا ايه اقفل النموذج بتاعي. تعالى كده اقفل النموذج. انا فاتح النموذج اهوت، اي نموذج انا فاتحه اقفل، هيقول لي ايه
خلاص اقفل النموذج. خلاص فتحت، اقفل، يقفل معايا. طب تعالى نفتح تاني. انا هنا كده اهوت، واجي اقول له ايه تعالى لي نشوف حاجه جديده نحطها هنا برضو اهوت، واجي اقول له ايه تعالى لي اعمل لي ايه، اعمل لي ايه عندي النموذج اهوت. اجي اقول له ايه تعالى نشوف ايه تاني ممكن نستخدمه. برنت مثلا، ممكن نستخدم إيه، برنت بريفيو مثلا، او ابلكيشن كويت ابلكيشن ماشي ممكن نحطها. يقفل لي البرنامج كله، يعني مش يقفل النموذج بس اهوت. اقول له ايه اقفل لي الابلكيشن بالكامل، يعني مثلا اقفل لي البرنامج بالكامل. وده ممكن ايه اهو احطه هنا كده. تعالى نشوف كده ونفتح. انا شغال في النموذج اه، هات لي النموذج الاول ماشي، هات لي النموذج التاني. تمام. يقول لك ده مفيش. تعالى نشوف الاخير اهوت براحتك، اي ابلكيشن حبيت تعمل واحد جديد مفيش مشكلة. تقفل هنا بقى. اما اقول له اقفل اقول لك do you want change اهوت، اقول له yes. قفل لي البرنامج بالكامل. اقدر افتح تاني اهوت، اهوت افتح تاني بيفتح معايا النموذج. يبقى انا عندي حطيت الازرار كلها. تمام. ممكن اعمل معاهم حاجة تانية، ممكن اعلم عليهم كلهم كده. انا اجي اعلم عليهم كلهم كده. خلاص كده انا هعلم عليهم كلهم كده، اعلم على البيانات بتاعتي كده كلها. واجي اقول له ايه تعالى هنا كده، اقول له خليها لي كلها ايه اه تبلر اهوت كده اهوت. جات لي هنا في النماذج كلها شكل واحد اهو. اهو علمت عليهم كلهم ايه شكل واحد. خلاص اهوت، وخدوا نفس التنسيق ونفس ايه البيانات. الفورمات بتاعتهم اهيت. ممكن تزود من هنا الهايت بتاعهم، بدل ما هو 1 و5 هنا ممكن اقول له مثلا ايه 1 و10. اقول له ايه انتر. كبر شويه. الويتس بتاعه مثلا ايه 2 و4، اقول له لا خليها لي 3. هتلاقي لي كبرت شويه. البيانات معايا كبرت ايه معايا 3. اخليها مثلا ايه 2 و4. هتلاقي البيانات عندي اهيت رجعت تاني معايا قدامي في النموذج. ممكن اخلي من هنا اقول له تعالى لي اديني خط مثلا خط 14 اهو. لو في سجل مكتوب بالعربي اهو سجل اهوت، هتلاقي عندك ايه البيانات كلها ايه موجوده عندك في النموذج. في النموذج موجوده اهي كده. انا ممكن اخليه زي ما احنا قلنا الفورمات بتاعتنا اهو اهو. يعني كده احنا علمنا على الفورمات بتاعتنا. تمام. والهايت بتاعته اهوت، الهايت والويتس بتاعها اهوت. ايه انا ممكن اقول له ديت خليها لي دي خليها لي 3. اول ما تقول 3 بص هتلاقيه ايه اتظبطت ايه في الجدول بتاعي اهو. عندي النموذج بتاعي اهوت. هتجيب النموذج بتاعي بالكامل اهو. اهو قدامي اهوت باين قدامي بكل سهوله. طب تعالى ممكن نغير اللون، ممكن نغير اللون. تعالى كده ممكن ندي له اللون مثلا اللون ايه الاحمر ده. تمام. ندي الالوان بتاعتنا باللون الاحمر. تمام. اداني اللون الاحمر. وممكن نخلي الكتابه باللون ايه الابيض. تمام. انا اديته اللون باللون الابيض. تمام. اي حاجه باللون الابيض. ممكن نغير الاحمر ده نقول له مثلا اديهولي ايه لون الازرق مثلا. الازرق ده، الازرق ده هيبان معانا ولا مش هيبان؟ شوف بتتغير الالوان قدامي اهي تقول لي الشكل بيبان. تمام. ممكن اقول له تعالى خليه لي الشكل شكل ايه، اديله شكل من الاشكال. اقول له تعالى الشكل ده، تعالى اديني الشكل خليه لي الشكل ده كده، الشكل ده كده. هيديني الشكل ده. اقول له اديني الشكل ده، هيديني الشكل ده. اقول له خلي لي الشكل ده كده. كان تمام. اقول له اديني الشكل ده
اقول له مثلا اي شكل من الاشكال انت بتحتاجه، كل شكل اللي بيتغيره بيبان معاك اهو. تمام. انا غيرت الشكل، ممكن ادي له الخط بتاعه اللي هو من بره ده، اقول له خلوه لي بالعرض ده كده اهوت، بس ايه، خلوه لي لونه، اللون بتاعه خلوه لي إيه، لون مش ازرق، خلوه لي لون مثلا إيه، ازرق فاتح كده. شوف اداني ازرق فاتح اهوت، واداني الخط بتاعي الازرق الفاتح من ايه، من بره. تمام. ممكن اقول له لا، طب تعالى معلش غير لي اللون ده، خليه لي اللون الاحمر خالص ده، اللون الاحمر اه، اداني اللون الاحمر، ومن بره اللون الازرق. طب تعالى ايه، ممكن نغيره تاني. تعالى انا عندي السجلات اهي كلها، ممكن اقول له اديني اللون الاخضر، ممكن اقول له اللون الاخضر زي ده. انا خليت الخط بتاعه لون اخضر من بره. تمام. ممكن اقول له ايه، اندو، اندو خليه لي ازرق زي ما هو، واجي اقول له لا خلي لي الاخضر ده منين، من الداخل اهو، اداني لون اخضر. تقدر تتحكم في الالوان براحتك. هنا بقى تعالى إيه، هوفر اهو، تعالى كده انا الشكل بتاعنا في النهاية هيبقى كده مثلا. طب تعالى نقفل ونحفظ، وتعالى نشوف الشكل بتاعنا هيبقى عامل ازاي. عندي النموذج ظاهر معايا بالشكل ده كده. تمام. لان في هنا ايه، حتت الزيادات ده عاوزين نشيله، عشان برضو تبان معانا ان فين عندنا ايه زيادات اهو، عاوزين نشيلها. نيجي نقف في الاول هنا كده ونسحب، طبعا ده نسحب ده، نخليه ايه اهوت كده على 40 كده. تعال نشوف ونفتح نقفل كده ونفتح. وانت شغال هيقابلك مشاكل كتير لازم تحلها. هي البرمجة معتمدة على اساس الاخطاء، واساس ان انت يقابلك مشاكل لازم تحل المشاكل دي كلها بنفسك. انا ظاهر عندي نموذج اهو قدامي بكل سهولة اهو. لو انا جيت اضغط على حاجة هتضغط. طب انا عاوز اول ما اقف على حاجة تتغير لونها، يتغير لونها للون تاني اهو. يعني مجرد ان انا مثلا بعلم عليهم كلهم، اعلم عليه كله، اقول له تعالى الهوفر، اللي فين الهوفر اهوت، الهوفر اللون بتاعنا اهوت، خليه اول ما اجي اقف عليه يديني لون ايه، يديني اللون الايه الاحمر. طب تعالى كده نشوف ونجرب. انا دلوقتي انا النموذج يفتح معايا، اول ما اقف على حاجه شوف اه، اول ما بقف على اي زرار فيهم بيديني ايه، بغير لي ايه، بغير لي اللون بتاعه، على اساس ان انا اعرف ايه اقدر اشتغل عليه. تعالى نعمل حاجه تانية. هنا اقول له تعالى، اقول له ديزاين، في وضع ديزاين تاني، واعلم عليهم كلهم عشان يبقى نفس البيان اللي انا هشتغل. الهوفر الاولاني ده اللي هو بيغير لك اللون بتاع خلفيه لا، الهوفر التاني ده بقى، اوفر ده الاوفر ده اللي هو ده. انا هنا اقول له تعالى خلي لي لون الخط، لون الخط، اقول له الخط خلوه لي اصفر. اول ما اضغط يديني عندي النموذج اهوت يقلب الاحمر، ويديني اللون الكتابه اصفر. تمام. تعالى كده نشوف. تعالى نشوف كده اهو، اول ما بقى شوف اللون اتغير اصفر. هنا مش هيتغير ليه، لان انا حاطط هنا صوره كصوره، هنا كصوره، هنا كصوره كده، كصوره ايه، شغاله معايا كده الاول اهو. تمام. هنا الاول خلاص اهوت كده الاول، انا وقفت على الاول. طب ده ايه اللي بعده، بريفيوس اهوت، بيقول لك مفيش ايه بعده. هنا مثلا ده الايه، ده الايه الاخير، ده الاخير. تمام. ده الاخير اللي احنا قلنا عليه. طب وده ايه، السابق، ده ايه السابق. طب نضغط عليه، او نضغط عليه اهو جاب لي السابق. طب انا عاوز اكتب على ده جنب البتاع، اقول له اكتبه السابق. اجي اعملها ازاي، اقول له تعالى كليك يمين اهوت. تمام. واجي هنا كده
وهنا الكابشن اللي موجود اهوت، انت ممكن تكتب في الكابشن اهوت، تكتبه هنا ايه، هنا الكابشن تكتبه ايه، السابق. تمام، السابق. طب تعالى كده ونخلي ايه البيكتشر ايه ليفت. اشوف ظهر معايا السابق وايه، وعندي ايه ليفت. ده مثلا اقول له اكتب عليه ده ايه الاخير، اجي من هنا كده على الكابشن بتاعه ده اقول له ايه الاخير. تمام، واجي هنا ايه اقول له ايه خليك ايه خليه في ليفت، يبقى ده الاخير. شوف إيه، ظهر تحت عندي عشان خاطر الكلام مش واخده، يعني المساحه بتاعتها مش واخداه. تمام، اجي اقف هنا مثلا ايه الاخير، يبقى ده الاول، ده الاخير، ده الايه السابق، ده ايه ده التالي. اقول له التالي، التالي. تمام، واقول له خلي لي البيكتشر عندك ايه في الشمال. تمام، ليفت اهوت، عندك إيه؟ كله ليفت، وهنا ايه اهو ده كنا مسمي توب، لا خليه ليفت، ليفت. تمام، عشان اهو جه عندك اهوت، انا كنت حاطه توب، لو حطيته توب توب هيبان لك فوق اهو. طب لو انا حطيته بوتون، بوتون هينزل تحته. لو حطيته من هنا وقلت له رايت ايه رايت، بس انا عامله ليفت، يبقى كله ايه نوحد ايه، نوحد كله خليه ليفت. هنا برضو ايه جديد، هنا اقول له جديد، جديد اهو، جديد اهو. مثلا اقول له خلوا لي ده، خلي لي ده يمين، رايت. تمام اهو. ممكن اقول له حذف، هنا حذف مثلا، حذف. تمام، واقول له هنا ايه، هنا خلوه لي ايه يمين، رايت. تمام، وهنا ممكن اقول له ايه حفظ، هنا اقول له حفظ، حفظ. واجي اقول له ايه هنا خليه لي ايه يمين، رايت. وهنا التراجع، نقول له التراجع اندو، يعني التراجع، التراجع. واقول له خليه لي ايه، ممكن اخليه اقول له ايه ليفت او بوتوم. تمام، واجي هنا اقول له مثلا إيه خروج، خروج. واقول له ايه تعالى، واقول له خليه لي برضو ده، خليه لي إيه توب. تمام، واجي هنا اقول له برضو هنا ايه ده خروج، ده ايه اغلاق البرنامج، اغلاق البرنامج. تمام، واجي اقول له هنا ايه خليه لي ايه بوتوم. تمام، وكده انا خلصت كله، انا كده عملت كل البيانات بتاعتي اهو، البيانات بتاعتي كلها عملتها. هل ممكن اغير كده السجل الاول حفظ اهو، حفظ، حفظ. هنا التراجع، خروج، انا عاملين ايه حاجات فوق حاجات عشان تبان معاك الشغل بتاعنا. طب تعالى كده نيجي نعلم عليهم كلهم، اعلم عليه كله، مفيش اي مشكله كده، وانا شغال اعلم عليه كله كده. والهايت اهوت طب الهايت ده كان كام وده كام، مثلا ده هنخليه الهايت بتاعه اخليه 4. خلاص، والويتس بتاعه ده بدل ما 1 و0 اخليه له مثلا 1 و4. شوف اول ما عملت 1 و4 ظهر معايا ايه عندي ايه النموذج اهو بكل سهولة بتاعته، بكل سهولة. طب تعالى نجرب كده. عندي البرنامج عندي ظهر اهوت، بس طبعا عشان خاطر ده طلع في اليمين. تمام، ممكن اهوت كبر معايا الاول الاخير. طب تعالى ممكن نصغر شوية، نصغرهم شوية مفيش مشكلة.
نخش كده في اليمين. هنا بدل ما خليناه الهايت هنا 3 اهوت، ممكن نخليه و6 اهوت ظهر معايا. تمام. ممكن ايه اجيبه كده. التنسيق ده بقى تنسق براحتك بكل سهولة، مفيش اي مشكلة عندك، يعني انت مفيش اي مشكلة عندك في التنسيق اهو. اهوت اعلم على كله كله. واجي على اليمين اهو. هنا يمينك اهوت بيبقى عندك مساحة يمين هتقدر تشتغل فيها اهوت. البرنامج اول ما بتفتح النموذج بيكبر لك النموذج اوتوماتيك، لا انت بتقدر تظبط على قد النموذج اللي انت هتشتغل عليه. اهو انا كده خلاص كده انا قدرت اظبط النموذج على قد المساحة اللي انا عايزها. وعندي هيبقى عندي فيه مساحة فاضية، اقدر الغيها خالص اهو المساحة الفاضية، واقدر اقفل. تمام. واما اقفل اقول له سيف، والسيف اقول له تعالى كده، هيبدأ يظهر معايا اهو النموذج بالشكل ده كده. طب تعالى كده اي حاجة اقف عليها اهو بيبان معايا اهو كله اهو. كله بيبان معايا ايه، اي كلام بيبان معايا بالاصفر، ويجي يبان معايا ايه البيانات بتاعتي كلها بكل سهولة. طب تمام كده. ايه تاني انا ممكن اول ما اقف على النماذج ديت يظهر لي شكل الايد. شكل الايد ازاي؟ تعالى كده انا هقف على النموذج بتاعنا كله اهوت. تمام. هنا كده هنقول له تعالى كله بان معانا اهوت. تمام. اجي اقول له تعالى لي هنا الشكل هنا. طب لا، هنا فين الشكل؟ هنا بكتشر. طيب هنا اد اقول له لينك اهوت. لينك نو. تمام. تعالى نشوف الشكل الايد فين. اقول له شيل هنا كده. طب تعالى شوف منعه تاني اهوت. الشير عمل شير ولينك. تمام. اقول له ايه اندو. اندو اهو ظهر معايا بكل سهولة. طب تعالى نشوف عندي هنا فين التايب. عندي تقريبا التايب enable. عندي فين هنا اون كليك ديفولت. لا هافر لينك. هافر لينك اهو اللي هو ده هافر لينك بنجيبها من اذر وايه واللي هي كروس اون هوفر. تمام اهو. اقفل وافتح النموذج بتاعي. افتح النموذج بتاعي بكل سهوله بقى نشوف ايه الدنيا هتشتغل ازاي معايا. انا اول ما اقف هنا كده اشوف بيجيب لي صابع ايد اهو صابع اهو. في اي حته تانية بيجيب لك المؤشر عادي. هنا بيقف لك في ايه في النموذج بكل اريحيه. بكل اريحيه بيقول لك ان انت النموذج بتاعك شغال معاك اهوت بكل سهوله. يبقى انا هنا دلوقتي انا عملت الازرار العاديه بس، لكن هنا انا واقف هنا في الايه الاخير اهوت بقول له التالي. هنا بيديني رساله بيقول لي ان مفيش حاجه اسمها تالي. لا انا مش عاوزه كده. انا مش عاوزه كده. انا عايز اما اجي اشتغل على النموذج اقول له التالي، يقول لي مثلا يديني رساله يقول لي لا انا مفيش تالي. دي اخر ايه اخر نموذج موجود معايا. هنا ما اجي اقول له على الاول برضه. هنا الاول اما اخش على الاول. تمام. اجي اقول له ايه تعالى لي عندك الاول اهو اقول له السابق مثلا اقول له السابق. برضه بيديني ايه رساله خطا. انا مفيش حاجه في يعني مفيش ريكورد. انا عاوز يديني رساله بالعربي يقول لي مثلا
ان السجل ده اخر سجل ايه في النموذج. تمام. طبعا احنا شرحنا الاكواد البرمجه العاديه اللي موجوده في النماذج وفي الاكسس، وان شاء الله هنكمل باقي الشرح بتاعنا عن البيانات بتاعتنا ديت، وهنعمل كل زرار برمجة لوحده، كل زرار برمجة لوحده، على اساس ان انت تبقى مديلك بيانات تقدر تتحرك فيها وتتصرف فيها ازاي. ان انا وانا شغال اخش اقول له حفظ، يديني رسالة هل تريد حفظ البيانات، اقول لو قلت له ماشي ماشي، لو قلت له لا لا. يعني انا دلوقتي وانا مثلا كتبت مثلا ده وغيرت في رقم ايه الموظف ده، تمام، وعملت له حفظ، هيحفظ هيحفظ. تمام. لكن انا مش عاوز كده. لو عملت مثلا جديد، انا عايز يديني رساله يقول لي هل تريد حفظ البيانات او لا، او عاوز لان انا لو شلت كود البرمجه لعدم البرمجه في النموذج هيديني ايه البيانات ده. تمام. وبرضو الاخير مثلا ده اللي فين الاخير. تمام، ده الاخير ده السابق او التالي اهوت. عندي رقم 12، ماشي، رقم 12 ده لو قلت له حذف هنا، انا لو رقم 12 لو قلت له حذف الاخير هيجيب لي رقم كام؟ رقم 12 مثلا اهو، هيجيب لي رقم ايه 12 عندي في النموذج. خلاص. انا لو قلت له هنا حذف، تمام، هيحذف لي ايه؟ هيحذف لي البيانات، حذف لي البيانات، هيحذف البيانات بتاعتي بتاعه 12 خالص. تمام. انا بقول لك كده حذف. طب انا مش عاوز اقول له كده، انا عاوز قبل ما يحذف يديني رساله ان انا عاوز احذف او ما احذفش. وديت هنعملها في اكواد البرمجه الاساسيه بتاعتنا ان شاء الله، لما نشتغل على كل زرار لوحده، كل زرار لوحده هنجيبها ان شاء الله. عندي الحفظ، حفظ، وبعد كده جديد او نقول جديد، وبعد كده حفظ، وبعد كده نقول له التراجع، وبعد كده خروج، وبعد كده البيانات السابق والتالي، ونقدر نشتغل على البيانات بتاعتي بكل سهولة. طبعا احنا حبينا نعرفك الاكواد او البرمجة الاساسية اللي موجودة في الكمبيوتر، وعندك ان انت ممكن تشتغل بيها كويس جدا. لكن انت عاوز تحترف وتشتغل على نموذج محترف او احترافي، هنقدر نعرفك ازاي تقدر تشتغل عليه. طبعا لو مش متابعينا، تابعنا على قناة ممدوح جنينة على اليوتيوب. شكرا لحضرتك.